صباح الخير، نهاركم زين، ça va؟ هيا لاباس؟ صحة bien؟ الحمد لله يا ربي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. انا راني مترشقة في البرد هذا، قاعدة من 7 الصباح وانا نايضة، غير سمعتها تصب نوض من الصباح وانا قاعدة هكا نايضة، طلعت طاقة على البلكون، درك خرج راجلي راح في البلكون، قاعد نستنى فيه غير يجي باه نخرج. حاب نخرج في النو كيما هكا مترشق، تضرب في الزين روعة. نهار تاع محجوبة، محجوبة حارة. دوك ندير شوية محاجب بالشحمة، الله الله، viande hachée و fromage. تبكو غير العام 12 شهر هك، باش نكره الصيف نكرهه يا ربي في الدم. كوغيجا عام 12 شهر نو ما نكرهش. تهبل البحر ورش والله لا البحر ورش. شوفوا شوفوا يا عمري، كده عندي ما شفتوش. حبس بصح ضرب ضربة واحدة وحبس. يا حبيت يهبل ما شاء الله، قوات يا عمري. يلا نجهز حالنا باه نطلع. ما مشات شعري ما ماهوش même pas مكوافي جماعة، مدوش تاع البارح ولا ما كوافيتو. تخيلوا مانيش دايرة فيلر، دوكا شعري واقف للسما ربي اللي خلقه، ماني مكوافيه ما والو. لميتو كيما راه وخليتو شفاري عندي قرن وزماره ما درتهمش الغسيل، ندير لهم غير هكا بخفيف، مانيش حابة نطيحها، ماني نربي فيهم، مي هكا بقى حاجة خفيفة بقى، مانيش حابة نكتر عليهم باه ما يطيحوليش الشفار. هكا نشطهم بقى، كنا ننسيستي معاهم ونقعد نطلع فيهم دوك يطلعوا خلاص، mais مانيش حابة. شوية بقى اني متحمسة نخرج في البرد، في البرد هذا خارجه نشري قش. نفحت لي parce que مرزوق المرة اللي فاتت قال لي سمعنا ونجيب القش، خاصني نروح له قبل ما يفض. عنده قش pièce unique هنا في وهران، درت وهران كامل ما كانش قش اللي عندي، يبيع حوايج هكا قطعات غاليين بصح ما كانش partout. كيما داك l'ensemble noir شريته من عنده، la veste ال rouge شريتهم من عنده. شو la veste شعري خليه داخل ما يتبلش. اي يلا نلبس boots برك. ماما كي تغسل التقاشر كل مرة نلقى تقشيره ما كانش. هاني لبست واحدة gris واحدة gris foncé، الله يسهل، واحد ما حيطلع كرعيه. شو طخنت؟ شو طخني انا؟ خاطر هي تغسل القش، هي تريحهم. عندك هي لكن نلقى وحده فرده ما نلقاهاش، نسقسيها نقول لها وين فرده الفرده ما نشعل. تقيسي في الدروج. المهم إيه. شوفوا الحطة ماتشي لي غوداس شوفي عاودي، شوفي كده عيني، ديري هكا ديري طين طين. وطلعنا يا جماعة واحد البرد لبرا، أجواء تهبل، وقيلة ما محجوبة ما والو، خاطر على بالي حنقعد برا اليوم. محجوبة لازم لها تتعجن الصباح وتريح ويا ربي. ها خليني من المحجوبة نقعد أنا غير مع الزيت وطيب وقرص، دير حاجة أخرى، مقارنة مزبلحة ولا مزلبحة ولا شنو ندير، اللي كان اللي كتبو ربي صاير. والله هاي محجوبة خاصها قاعدة بالبندير، حل وورق وطيب la farce، هي راح نحوس خير في النوم. Profite. ما تصبش ديما هك، تصبش ديما قليل وين تصب هك في وهرة. كما خاصك تستمتعي بالاجواء. الاجواء البنات هبة، الريح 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 والنوم، البرد، نمشي علين الشوفاج، الكيف. جماعة أجواء تهبل، نو تصب البرا. جبتيها جبتيها. لا هاي لا، نسينا باللي اليوم centre-ville فارغة، كنا أنا جبتها. رانا رايحين marché Michelin نشري les bas. شي الوضر. ونروح ونروح زيد نشوف قش عند مرزوق كي غاية عرفت. ها marché Michelet كيما الكام تاعنا البنات. هادو هما واو. Coperta من Probably كلها marron. شحال ديرو باش نضربوها. ديم في noir ياك دي زوج هادو ثمانية couleurs. لا كاع كيف كيف couleur واحدة. بصح بصح كاين باش deux modèles، كاين موديل هذا كاين، لا شوفي هذا marron، هذه كلير. هادي هذيك تشوف. هذه اللي رفدتيها هذه. هو. شوفي هذه. هادي. كي بلا نواضر. زيدي حطي يدك هكا شوفي. الواحد يدخل الباب. كنت تسمعوا في النو كيف راهي طقطق فوق الزنقل، زنقل فوق الطوموبيل، كيف راهي طق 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 كي راهي. ولا ما عندكش. لا كانت تمشي، انا حبستها كي جيت نصور باه تعمر الزاز زعما بالماء ونصور لهم هكا والماء في الزاز. هذا داير في روج في النوخ ويا طريق فارغه روح. هذا L. L صاي نقيس ال M. Shopping على اصوله. هاي. بردي جوا بنات كسرة خسيس كليت منها على غالب، بصح في حدود يومي ما فوت سعراتي. المهم ما فوت السعرات تاعي اليوميه وصاي malgré مازلت ما كليت والو، ناكل فيها à jeun mais ما غاديش نكثر اليوم، خاصني ناكل la soupe وبرك ما فسدش ريجيم. هذا ما كان. اريد اريد كتبت مع الجاره، دوك تخرج لك، دوك تخرج لك، دوك تشوف في story الجاره، دوك تشوفك تخرب لها في ال pot تاعها. عريس عريس. هذا كامل قشي جديد جماعة. خاصني نزيد نشري bottes burgundy و sac burgundy و manteau ما لقيتش، دا حوست الدنيا كل ما لقيتش خلاه manteau fourrure مليح ومش عارف، ما خاصني manteau ما لقيتش. ما شاء الله وش راه عندي des parfums بلا اللي راهي بعثتهم لي من قبل مخبيين، وراهم واحد اخرين جربت على coiffeuse مخبيتهم. نستنى غير كل شيء مع بعضها هنا حتى الغدوة ان شاء الله. احيانا ربي على خير وعافية. فرزوه هنا تاني les sweats مخبيين هنا. هاي تعرفوا واش عجب ظهري طابونا نعجب في المحاجب، ضربوا المحاجب حتى داخل كيما غير في البنات. خبطها واحد الرقدة، خبطناها كل ماما ناض قالت لي حنا في النهار ولا في الليل الا 12 تاع الليل عباك من وقت 6 مع الشتا والبرد تحلى ديك الرقدة. اختي ريحت، كنت عيانة اختي ريحت، نعلبو المحجوبة ونعلبو العشاء، رقدت غاية لاباس. هذا وين رايحة نفرغ الشومبرة ونفرغ الصالة وندي الصالة من هيه ونقي الصالة نوجدها ونرقد في الأرض. اليوم نرقد في الأرض صح، اليوم نحط المطلة على الأرض ونرقد. غدوة إن شاء الله تجيني شومبرتي الشديد. يا غدوة نتريني تما ما نروحش، نروح بالجماعة صح. فرغت على chambre ديا باه نجيب، انا كنت دايره chambre تي هنا، لو كان نجيب الصالون هنا وندي chambre تي للصالون. تجيني واسعة. voilà، حطيت لها الشافة صار. côté اللي من هنا قريت رسالة نص هيك نشوف فيه ابيض déjà، بس هاي. يا عريس طفيتي هذه علاه هكا المنكر؟ يا ربي راه يلعب ب les boutons، خليه. رديتها تشعل. السطحة هذه تاني مسحتها كامل بالكرشة، هي كي غاية. الزازة تاني نقيتها تشعل صحيح. هاي 1:30 تاع الليل جماعة، ودابا نروح ندير العشاء. قطعوا خلوها طيب. هنا راح ندير sépia en sauce. طماطم قلبت طماطم مع طماطم كعبة مع الثوم مع طماطم كعب، شوية زيت زيتون والملح. فيها فلفل أكثر. ندير sépia قصيتها بالطول. تتقلى. المقله هذه نديرو الزيت باه نقليو الحوت حويتشه، نقليوها في الزويتشه. ال sépia تاعي تقلى، يكون لها شوية ما خلاها طيب ليه طيب les frites يتقلاو. وهنا حنقلي حوتات شوية rougi غير راجلي بركة، نرملو مليح في الفرينة. الفرينة راني دايرة فيها ملح وفلفل كحل. Voilà, c'est tout. روجيات الشابات جماعة، لحظة إدراك الساعتين تاع الليل ويا ماما بصح شبعانة، رقدت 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 ديت غاية لاباس. درت المحاجب ودرت البركوكس في المنام. sépia ما درت لها ماما والو، سيبت الماء تاعها واحد خلاها تنشف برك. منا ندير حويتشه حويتشه. جماعة تبرقدين عبالي راني في ال store ندور وحدي، يعني بين كل مهبولة. الله غالب، c'est ça la vie، c'est ça ma vie. قويلهم إذا ربت ال sépia طيب نطيشلها ورقة راني يسيبوا البنة على الآخر. هذا خليه هو ترقد، خليها تنشف من الماء بلا ما نغطيها. Et les petits sabots. نسيت ثاني قلبتهم بعد. بطاطا ملاحة هاي تاع قري. جديدة وقت البطاطا دركا وقت الخضرة، كل بطاطا، البصل الخضاري. هذا حبيباتي في des frites في السيبيا قريب تنشف، نقينا نحاها نشف. هي صايبة كذا. voilà درت شوية سلطة تاع زرودية betterave macédoine، salade de riz plutôt. نقلي شوية سكالوب وليا باه نسخن معاها. هذيك نشافة بالجافيل. voilà درت la vaisselle تغسل اي ساعتين، قلت الساعة 2:30 هي 7. راح نبدل قشي نغسل وجهي ونحكم بلاصتي الغدوة ان شاء الله. طيب تيزانتي اي 3 تاع الصباح ولا لا 3 تيزانتي نشربها وراح نحكم بلاصتي. كملت time تاع نظيفة تشعل كل شيء في بلاصته، راحة نفسية اختي كي تكون دار نظيفة تحسي بالراحة.